عليكم. الصيف مشى، الشميشه غادا تمشي، وغادي يبقاو لينا les taches و les traces في وجهنا ديال الشمس، ديال الحبوب، ديال الكلف وديال اشعه الشمس. تبحرنا وكيبقى لينا les taches. اليوم غادي نعطيكم la crème Clairmine اللي زوينة بزاف واللي غادي تليق لكم في هاد الوقيته اللي جاية باش تحيدوا هادوك les taches اللي خليتوهم من الشمس وباش توحدوا اللون ديال البشرة ديالكم. Clairmine الثمن ديالها راه جد مناسب وكاينه في les pharmacies وحتى في les parapharmacies. المكونات اللي فيها اختي les actifs rénovateurs اللي غادي يعاونوا لك البشرة ديالك باش انها تجدد، وفي نفس الوقت tonifiants اللي غيطونيفيو لك البشرة ديالك. وما ننساش انها مبازيه على les acides fruits ومبازيه على bêta-hydroxy acides اللي كيعطيونا واحد التقشير خفيف وكينقيو لينا البشرة ديالنا. وفيها حتى l'actif اللي هو l'hydroquinone بواحد النسبة لا باس بها اللي هي 2% اللي كتعاوننا على تفتيح البشرة ديالنا. اليوم انا اقترحت عليك Clairmine، تسنيني ان شاء الله في الماجي غادي نقترح عليك برودويات اخرين. سلامه.